الصيام مش مجرد انقطاع عن الأكل والشرب وبس، لا، الصيام أكبر من كده بكتير. الصيام قوة وطاقة داخلية، بيقدر الإنسان يتحكم في شهواته ورغباته، بيتحكم في كل حاجة، حتى الحاجات اللي ربنا أحلها له بيتحكم فيها في الصيام، الأكل والشرب والمتعة بالنساء للمتزوجين طبعا. ربنا أحل كل الحاجات دي، ورغم ذلك الإنسان وقت صيامه بيتحكم في كل شهواته ورغباته ويمتنع عن كل الحاجات دي. ليه؟ ابتغاء مرضات الله، بدون مراقب ولا بدون آمر ولا بدون حد يهدده بشيء، حبا في الله. فيجب أن نتدبر في الصيام، نشوف إحنا بنصوم عن كل حاجة. اللي يجب علينا بعد الصيام التحكم في شهواتنا، في المحرمات بس، ونرجع للحاجات الجميلة اللي ربنا أحلها لنا، ولكن ناخد من الصيام عبرة وعظة نكمل بيه بقية العمر. ربنا يقوي إيماننا جميعا وينفع بينا يا رب العالمين.